جلاله الرزاق جل جلاله الفتاح جل جلاله العليم جل جلاله القابض جل جلاله المعز جل جلاله المذل جل جلاله السميع جل جلاله البصير جل جلاله الحكم جل جلاله الحليم جل جلاله العظيم جل جلاله الغفور جل جلاله الشكور جل جلاله العلي جل جلاله الجليل جل جلاله جل جلاله الودود جل جلاله المجيد جل جلاله السمد جل جلاله القادر جل جلاله المقتدر جل جلاله المقدم جل جلاله المؤخر جل جلاله الآخر جل جلاله الظاهر جل جلاله الباطن جل جلاله الوالي جل جلاله المتعالي جل جلاله البر جل جلاله ذو الجلال والإكرام جل جلاله المقسط جل جلاله الجامع جل جلاله الغني جل جلاله المبين جل جلاله المانع جل جلاله الضار جل جلاله النافع جل جلاله النور جل جلاله الهادي جل جلاله البديع جل جلاله الباقي جل جلاله الوارث جل جلاله الرشيد جل جلاله الصبور جل جلاله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وحسبي الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إني أبرأ إليك من حولي وقوتي إلى حولك وقوتك. اللهم إني أتقرب إليك بالصلاة على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك سيد المرسلين صلى الله عليه وآله أجمعين لأمرك واصطديقا له ومحبة فيه وشوقا إليه وتعظيما لقدره ولقومه صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم أهلا لذلك فتقبلها مني بفضلك واجعلني من عبادك الصالحين ووفقني لقراءاتها على الدوام بجاهه عندك وصلى الله على سيدنا محمد وآله
وصحبه أجمعين. اللهم إني نويت بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم امتثالا لأمرك واصديقا لنبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ومحبة فيه وشوقا إليه وتعظيما لقدره ولكونه على لذلك فتقبلها إني بفضلك وإحسانك وزد حجابك عن قلبي واجعلني من عبادك الصالحين. اللهم اجعل شرفا على شرف الذي أوليته وإذن على إذه الذي أعطيته ونورا على نوره الذي منه خلقته